يا الله، البصمة وعلوان السماك، ويعني بعد لا حد يحكي، ويعني كلها تقطع، ويعني charger الزينة الحمراء. يا الله يا الله. ويا الله قايلين من الصبح وطالعين ان شاء الله، ونروح نشوف هاي الذبه بيها. نروح نشوف هاي الذبه بيها. راح يصفطها بيده، انتبهوا انتبهوا شلون يصفط. اريد انجح واريد اقرا واركب ال Charger الحمراء. ايه. يعني السلية، يعني البصمة، يعني لا حد يصيح لنا راح نذبها. يعني قولوا يا الله ان شاء الله خير. اول ذبه طلع عنا خير من الله الحمد لله والشكر. هاي الثانية نشوفها ايش بيها. تنوافيكم بالتصوير الزين، بس المكان دفن، اللي يريد مكان هو يروح يدور، ما يجي يسال استاذ علوان يقول له وين المكان. لا تصير ارنب، قول له لا تصير ارنب، صير اسد. ابحث عن الفريسه بايدك. اسد. قول يا الله. نعمة. اللهم صل على محمد وآل محمد. خير وبركة. خير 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 وبركة، خير خير وبركة، خير خير. ما شاء الله ما شاء الله. يا الله ما شاء الله ما شاء الله. نعم عزيز جليل، العلفة زينة والكارب زين، يقولون عندنا سلاح امريكي، يقولون كل شقاوة وتكتيكي، ما يدرون عندنا سلية علوانية.